وصول موكب رجل الأعمال مالك سفر قناية شمر فهد عبد الله شريع الشمري، ورجل الأعمال راضي بن سيد الشمري إلى مقر الشيخ محمد بن ناهس ابن براك والشيخ فهد ابن ناهس بن براك. يا هلا يا مرحبا، يلا حيهم. الشيخ فهد اشريع. ونعم يا هلا يا هلا، مية هلا يا هلا. راضي سليم السلماني. مرحبا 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 ومسهلا. مبروكين مبروكين. طيب يا مرحبا يا حي يا مرحبا. يكفي نظر يكفي نظر. سلموا على الشيخ راضي وعبد الله الشريع. يا مرحبا يا مرحبا يا هلا يا هلا مرحبا، يلا حي يا هلا طيبين. يا هلا ومرحبا. تفضل ساعة مبارك. الله يبارك. الجاية كلها بركة اللي شفناها. اي والله كله بركة اللي نشوف بعض. الله يطول عمرك. هذه من فوائد المزايا. الله يطول عمرك. الله يجزاكم خير ومباركين مباركين مباركين. ما شاء الله يا مرحبا يا هلا حياكم الله. يا هلا يا هلا الساعة مبارك. حياكم الله. هلا يا هلا يلا حي. اشريع. الشيخ فهد اشريع. يا مرحبا يا هلا. السلام عليكم. راضي سنيد السلماني. هذول العتبان. طيب حياكم الله بالخير. هذا بن عجوين سفر الذيابي من عجوين. مبارك. الصحة. مساكم الله بالخير. هلا تري يستاهل الشريع يستاهل. تقدر تسلم والله نبي نسلم على يا هلا هلا يا هلا وهلا. الناس هذا ارجع ارجع طيب ارجعوا. تعال يا عدنان. سريح سريح سريح. يا مرحبا يا مرحبا تري. والله كلنا راعين محل يا رب. الله الله كلكم يا مرحبا. الله يحييك الله يبارك فيك ويسلمك. اي لا ما يحتاج. الله يبارك بعمرك ويسلمك. مباركين على جادة حايل كاملة. ريح يا ولد. ريحوا يا شباب. انا بحكي فوائد الابل ومن فوائد المزاين تجمعها رجال اللي لو تطلبهم هم يجون ما في شك، لكن يا طويل العمر ثمرة الابل هذه من فوائد الابل، والابل فوائدها كثيرة نحمد الله رب العالمين. اي نعم، فالحمد لله على نعمة الامن والامان، ولا تمرنا يوم حطونا المكان هذا نقدر نشوف ونشوف الاخوان كلهم. والحمد لله احنا لنا اسبوع مهرجان نحمد الله صغيرنا وكبيرنا يا رب لك متجمعين وحافلين ومياديننا طال عمرك شغالة وسوقنا شغال ومستفيدين وداعمين المهرجان بكل ما نستطيع. وهذه الثمرة من ولاة امرنا الله يطول عمارهم وعلى راس امير المنطقة الله يحفظه ويطول عمره. هم دائما من كل خير قريبين. الله يطول. من كل خير قريبين. الحمد لله. دعموا الزراعة، دعموا الصناعة، الحمد لله، الحمد لله، الثروة الحيوانية والسياحة، الحمد لله. يبون اسعاد الحمد لله، يبون وصول المواطن الى مصاف الدول العالمية، والحمد لله هذا ماشيين وراهم. نحمد الله رب العالمين. وحنا وراهم. نحمد الله رب العالمين. واليوم حنا في حايل، الحمد لله، مزاين حايل، نعم، يمثل من اكبر المهرجانات في جاده الابل. الحمد لله. وان شاء الله منتظرينه بالشرقيه، قبل فترة بالجوف واللي قبلها بتبوك، ومزاين الصياهه جائزة الملك عبد العزيز، وبالقريب ان شاء الله بالشرقيه. هذا شرف لنا عظيم، ولا ننسى انه سمي العام هذا بعام الابل، اكراما لاهل الابل واكراما للبل. فالكل مننا لابد انه يبذل قصارى جهده. ينتج في عام الإبل، اسم عظيم. الحمد لله. كرمونا الدولة فيه وسموا الإبل عام 2024 عام الإبل. أول شيء نشكركم على هالمبنى الطيب وعلى الاستقبال الطيب، وبيض الله وجهكم، ونقول أنتم دائما مشاركين ودائما حاضرين ودائما فايزين وفايزين بقلوبنا. الله يسلمك. قبل هالمزينات ذي فايزين بقلوبنا. الله يطول عمرك. ويشهد الله أننا نعزكم ونفتخر بكم، واليوم حنا وياكم نمثل قبيلة واحدة اسمها المملكة العربية السعودية. يا رب لك الحمد. أبشرك. إخوان، تحظ حكومتنا الرشيدة، عسى الله يعزهم ولا يعز عليهم، اللهم آمين. وينصرهم ولا ينصر عليهم. اللهم آمين. والله يجزاكم خير وشاكرين لكم، والشكر موصول إلى صاحب السمو الملكي الأمير عبد العزيز بن سعد، بيض الله وجهه وجزاه الله خير، دائما حريص على إظهار المنطقة بالمظهر الطيب وجهوده مشكورة، وجزاه الله خير بعد رئيس نادي الإبل الشيخ فهد بن حثلين، دائما حاضرين للوصول إلى أرقى الدرجات. الله يجزاهم خير وبيض الله وجهك. الله يجزاك خير الله يجزاك. ويطول عمرك ويكثر امثالك. وحنا يوم نادي الإبل يوم سوى الامور هذه بيض الله وجيههم، لا القائمين عليه ولا الدولة اللي أمرت في ذلك من ولاة أمرنا، وكذلك أنه وضع في منطقة حائل. احنا اليوم تشرفنا فيك، تشرفنا بالإخوان من قبل، وهذا والله يسعدنا. ووضعنا المخيمات هذه والأمور هذه كلها لكم أهل حايل، كلهم مستبشرين. وهذا وكل مخيم هنا تشوفه ترى لها الحايل كلهم والله. اي والله. واميرنا الله يطول عمره ونائبه، والله انهم كل يوم يجون، تراهم يجون ويفرون على المناطق ويتفقدون الناس، الله يجزاهم، وكل شيء يشوفونه من الاشياء يعدونها. الله يطول عمره. وشكرا للشيخ ابن حثلين، شكرا للكل والجميع، وشكرا لك على الزيارة. الله يسلمك. والله شيء هذا والله واجب، احنا شفناك انت والاخوان. ابن سنيد جانا البارح الله يطول عمره، والاخوان كلهم والعتبان هذول جانا الله يطول عمارهم، وشمر جت عسى عمار. الحمد لله، هذا بحد ذاته نجاح. جميع الاطياف تحظ الحكومة، الحمد لله. ونحمد الله على الامن والامان اللي حنا قاعدين الان نزاين في الابل، ودولتنا حريصة علينا بكل حرص من الامور هذه، هي اللي هيئت الامور هذه اللي انت شايف. وشبابنا بشرك انهم من الشيء اللي تطمع فيه وزود يا رب، من جميع النواحي، محافظين شادين حيلهم، مستبشرين في المزاين، نحمد الله. والفوائد كثيرة يا ابو عبد الله، والله في فوائد. الان اللي يبيع من الاسر المنتجة واللي يبيع ناقته، كان عندنا ناس والله ما قدروا يبيعون، اليوم نحمد الله تشوف بيع كثير. انا عندي مجموعة من الشباب عندهم بكار باعوه اليوم، كله من فضل الله وفضل هالمزاين اللي جاء، الله يطول عمر القائمين عليه، نحمد الله. شكرا لك وعلى الاخوان الحاضرين، وعسى اعماركم طويلة ويمد الله بعمر حكومتنا ويدلهم على الخير، ويجمعنا على الخير جميعا. الله يحفظك، الله يحفظك، الله يسلمك. اليوم فايزين بالتنظيم، الله يطول عمرك، ومن قبل وانتم فايزين، الله يحفظك. لكن هذا امتداد الفوز، الحمد لله. الله يجزاكم، الله يحفظك ويعزكم. شكرا لك، شكرا للاخوان. استريح. اعطونا صوره بس. مساكم الله بالخير. لحظة يا ابو سم دقيقة. صبح الاشراق اليوم ذكرى للسنين العتاقي، نحيي تراث جدودنا نصل الافاق، فالمملكه والى العلا الانطلاقي. فعلا عرب فينا المكارم والاخلاق، ومن ما له أول ما له آخر وباقي. والمملكة وجه لها كل مطراق باسم الوفا والحب والاشتياقي، منها سباق الخيل وجيوش سباق، جمع الأصالة للمواجيب ناقي. يا ضمر خلاقهن خير خلاق، سفن الصحاري موصلات الطراقي. اللي عليهن مسس المملكة ذاك، مر الحروب وشار روحه صداقي. على الهجن والخيل مع كل الاشناق، يلين شاف جلالها والدقاقي. عبد العزيز ويوم يبسة الارياق، له هقوة يحسب لها كل هاقي. حب وجهادي شاف والملح تفاق، وضح النقا ما هو شقاق ونفاقي. كم واحد مجنون من حبها فاق، عاصر من الصولات يلين فاقي. كل توخر من بعد حرب ورهاق، شافه وعافه وانحرف للمتاقي. واللي حكمها قاسي الباس مشتاق، يرقى لها بالطيب صعب المراقي. حتى ملكها فوق زينة العناق، الملك اللي ما وراها طلاقي. الله يطول عمرك. أول شيء مساكم الله بالخير، والله يحييكم ويا مرحبا وهلا. حنا القصيدة اللي عندنا على كلمتك مشوين تقول العام هذا سمي بعام الإبل. نعم. أنا أقول من صيهد منيف لاح العز براقه، تبوك ونوح على صبحة. يا أهل حايل، تباشروا خير يا أهل السوق والناقة. العام عام الإبل ولا الدهر زايل، لعيون مغتر قوية عظم ورقاقة، الطاف حلي تقول بعير وتخايل، من زينها ما تبي ترتيب وحلاقة، ما هي مثل ناقة اللي ماني بقايل. والعيون مجهم سوات البيت ورواقه، بيت أبلج زامي ما يجلب الحايل، حطوا لها النادي اللي زاد عشاقه، وسباق هجن حرار وصفها هايل، بحكم سلمان زاد الخير بشراقه، بحكم سلمان زاد الخير بشراقه، وشبيه جده معزي حاسم وطايل، رؤية ونهضة ومشروع على الطاقة، الله يديم الأمن ويعدل المايل. وميرنا اللي نحبه حيل بأخلاقه، وميرنا اللي نحبه حيل بأخلاقه، وجه السعد من قدومه أزهرت حايل، وعضيده النايب اللي جود وثاقه، فيصل بعيد النظر ومسنع العايل، وعضيده النايب اللي جود وثاقه، فيصل بعيد النظر ومسنع العايل. وعند ابن ناهس هلا، وعند ابن ناهس هلا بالطيب من ساقه، اللي ليا كبرة الحملة لها شايل، اللي ليا كبرة الحملة لها شايل، راعي البويضة فهد يثني لها ساقه، شيخ بكل المراجل صايل وجايل، ومن صيهد منيف لاح العز براقه، تبوك ونوع على صبحه يا الحاج. هذا الكلام اسراء على كلامك اللي مشينا كاملة. الله يطول عمرك. جمعت الاصناف والالوان من البل عشان ما حد يزعل عليك. هذا شهادة الله يطول عمرك. هذا علم من اعلامنا. ما يحتاج. بيض الله وجهك وارحم الله والديك. احنا على دركم نمشي. الله يسلمك. احنا اللي نكتبين. عمرك طويل. احنا مكسبنا اليوم زيارتك، عسى الله يجزاك خير. وانت علومك طيبة لنا وللجميع. الله يجزاك خير. بن ناهس هذا طال عمرك عبد الله بن عويمن، ها بن عويمر ابو فايز سم. هذا سفيركم عندنا يا شمر. ونعم والله ما يجي محافظ شمر الا مشارك ومكمل. بيننا ما يحتاج سفراء، احنا وياهم واحد، ما يحتاج سفراء، احنا وياهم واحد. عزيزين وغالين. الله يجزاكم خير، الله يجزاكم، هذا شرف لنا، بيض الله وجهكم على حسن الاستقبال، والله يعزكم ويجمع بينكم على خير، الله يبيض وجهكم، وان شاء الله انكم فايزين بالامور كلها، ما هي بس ان شاء الله انكم فايزين بالامور كلها. الله يسلمك. هذا الدنيا كلها رايحة، لكن يبقى المشاوير اللي تسويها وتزورنا تراك الان حضرت مجلسنا الله يطول عمرك. والله حق واجب، والله حريص على لو انك باخر الدنيا جيناك وزرناك. عمرك طويل، بس لو انك بعيد جيناك. جعل عمرك طويل والله، لانك تستاهل مني عنان، ما هي غريب. جعل عمرك طويل. في مال الله، هلا في مال الله. اشتري. كرمكم الله وانعم الله عليكم. موفقين خير. جزاكم الله خير يا حبيبي. يا هلا يا حبيبي، يا هلا هلا فهد. لا انت غالي عندي. الله يجزاك خير. ابوك الله يرحمه غالي عندي. الله يرحم موتانا وموتاك وموتى المسلمين اجمعين. واحمد اليوم ما عليه طيب، كلهم خير يا رب، كلهم طيبين. الله يسلمك. في مال الله. يا هلا.